ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ما هي هذه الكلمة؟ ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. There are three categories of Tawheed. The first is Tawheed al-Rububiyyah. The second is Tawheed al-Asma Sifat. And third is Tawheed al-Ibadah. Unity can only be achieved if people are unifying upon the Quran and the Sunnah as it was understood by the Salaf of the Ummah. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا. عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبتنا. تميزنا بكل الفن وتجمعنا محبتنا. وصدق القول نعرفه وخير الخلق يعرفنا. تعالينا على الأحقاد مع المخطي تسامحنا. تنافسنا بحفظ الآي وهذا ما يميزنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا. عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبتنا. برامجنا منوعة تعرفنا تثقفنا. حوار ثم أفكار فقوتنا بوحدتنا. تعال وزر وشاركنا وقم بالخير سابقنا. لقانا في ابن تيمية وخير الخلق قدوتنا. تعال وزر وشاركنا وقم بالخير سابقنا. لقانا في ابن تيمية وخير الخلق قدوتنا. لقانا في ابن تيمية وخير الخلق قدوتنا. لقانا في ابن تيمية وخير الخلق قدوتنا. خير الخلق قدوتنا. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ما هي هذه الكلمة؟ ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. There are three categories of Tawheed. The first is Tawheed al-Rububiyyah. The second is Tawheed al-Asma Sifat. And third is Tawheed al-Ibadah. Unity can only be achieved if people are unifying upon the Quran and the Sunnah as it was understood by the Salaf of the Ummah. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته جلا نوري لهدي الحق أرشدنا.
لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبتنا تميزنا بكل الفن وتجمعنا محبتنا وصدق القول نعرفه وخير الخلق يعرفنا تعالينا على الأحقاد مع المخطي تسامحنا تنافسنا بحفظ الآي وهذا ما يميزنا كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبة